السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ومرحبا بكم في قناة جوهريات صحية. كيف ما كتشوفوا هنايا عندنا كوكلوسيدال باراسيتامول 100 ملغ، وعندنا كوكلوسيدال باراسيتامول 250 ملغ. هذا الفيديو درتو على ود العيالات اللي كيقلبوا على هاد لابوسات او على هاد التحاميل، فحاليا راه كاين في الصيدليه. فهادو يلا جاو دابا. داكشي علاش درت هذا الفيديو. الا تصادفتي معاه يعني بالصدفه فسيري لاي صيدليه قريب عليك وخديهم الا كان عندك الوليد ديال هاد الزيت او لا، يعني الوليدات الكبار. فحتى الثمن ديالهم راه نقصوا في الثمن بالنسبه لهادو، ولاو ب 16 درهم، وبالنسبه لهاد الزرقين ولاو ب 20 درهم. فبالنسبه لهاد التحاميل فهما كيداروا الوليدات اللي عندهم الكحه والسخانه والوليدات اللي ضربهم البرد. هنا غنبدا لكم بكوكلوسيدال باراسيتامول 100 ملغ. كيف ما قلت لكم الثمن ديالها 16 درهم و20 فرنك. فهذه كدار للرضع اللي الوزن ديالهم ما بين 5 كيلو حتى 8 كيلو، اي تقريبا من شهرين حتى 9 شهور حتى العام. يعني نتوما ديما خصكم توزنوا الوليدات ديالكم باش تعرفوا الوزن اللي عندهم، وهكذا كتستعملوا يعني التحاميل بالطريقه الصحيحه. اما بالنسبه يعني الدواعي الاستعمال الاخرى انه كدير حتى الالام. فبالنسبه للوليدات اللي عندهم الالام بحال الام الاسنان، المهم اوجاع الجسم، الصداع ديال الراس. وبالنسبه للوليدات اللي ضربوهم البرد فكتشدوا تحميله وحده كديروها ليه، والثانيه كدهنوها على الصدر. الا كان ضربوا البرد كدهنوها على الصدر ديال الوليد ديالكم، كتلبسوه وكتعطيوه باش ما يضربوش البرد. اما بالنسبه للجرعه فهي كديري تحميله وحده ومن بعد كتعبري ليه السخانه، ولا كتشوفي الحاله ديالو الا باقي مريض راه كتعاوديها، ولكن مورا 6 سوايع. يعني تقريبا ما بين الجرعه الاولى والجرعه الثانيه كديري 6 سوايع، يعني دون تجاوز 4 تحاميل في اليوم. اما بالنسبه للكوكلوسيدال 250 ملغ فهي كتبدا من 30 شهر، يعني الاطفال اللي عندهم من 30 شهر حتى 7 سنين. يعني عاوتاني غادي توزني الوليد ديالك، يعني ابتداء من وزن 15 كيلو حتى ل 20 كيلو. يعني الا فيه 15 كيلو غادي تستعمليه 250 ملغ، فما الا فيه 15 كيلو يعني حتى ل 20 كيلو 250 ملغ. فيه قل من 15 كيلو راه كتاخدي كوكلوسيدال 100 ملغ. ونفس الطريقة يعني تحميلة واحدة كل 6 سوايع. إذا استدعتي الضرورة إلا باقي مريض راه كتعاوديها من مورا عاوتاني، يعني بين جرعة وجرعة 6 سوايع دون تجاوز 4 تحاميل في اليوم. يعني تقريبا راه نفس الطريقة ديال الأولى بحال. الاختلاف فين كاين غير في العمر وفي الوزن ديال الطفل. وكنصيحة إلا جاب لها استمر الآلام أكثر من 5 أيام أو الحمى والسخانة يعني أكثر من 3 أيام، فهنايا ضروري أنك تستشري مع الطبيب، حيت إلا ما هبطتش السخانة ضروري أنه تما راه كاين شي مشكل. بالنسبة للوليدات اللي عندهم يعني مشكل أو أمراض الكبد أو الكلي، فقبل ما تستعملوا هاد واحد في مادة الباراسيتامول فضروري أنكم تستشروا مع الطبيب. وإلا كان الوليد ديالك يعني ديجا فيه السخانه وكديري ليه مثلا القلبه ديال دوليبران او لا دولوستوب، المهم شي تحاميل اللي فيهم ماده ديال الباراسيتامول، راه ما خصكيش تستعمليهم يعني مع هادو. علاش؟ لان حتى هادو فيهم ماده الباراسيتامول. الا درتي هادو والاخرين راه هنايا كدوبلي لا دوز، وبالتالي راه غادي تخرجي على الوليد ديالك. اذا الا كنتي كتستعملي شي دواء هنايا ضروري انك كديري واحد الفريق ديال 6 سوايع او 4 سوايع، اولا كتوقفي الدواء الاول وكتستعملي الدواء الثاني. كنصيحه واحده اخرى انهم ملي تيكون الوليد ديالك يعني عنده مشكل ديال الاسهال او يعني مريض بالاسهال، فجميع التحاميل او اللبوسات راه ما كيصلحوش نهائيا، ما غاديش يستافد منهم. لذلك لا داعي باش ديريهم، لا داعي باش تستعمليهم ملي كيكون الاسهال. عفوا، راه ما كنستعملوش التحامل الوليدات الصغار نهائيا. وهنايا بالنسبه للوليدات اللي درجه الحراره ديال الجسم ديالهم يعني كتكون اكثر من 38.5 درجه مئويه،
فهنايا باش تخفوا يعني من السخانه اللي عندهم اولا الحمى، فكتحيدوا ليهم حوايجهم، كتلبسوهم ليهم يعني شي حاجه اللي خفيفه، كتعطيوه يشرب بزاف، لان المعروف انهم ملي تنكونوا مرض بالسخانه تنبغيو يعني نشربوا الماء لان الجسم ديالنا كينشف. والبلاصه الا كانت سخونه تتحاولي انك تتبدلي هذيك البلاصه، كتاخدي الطفل ديالك لشي بلاصه يعني اللي بارده شي شويه، وعاوتاني كدوشي ليه باش هذيك السخانه يعني طيح شويه، وهكذا تيكون حتى هو تيكون فرحان، وتيكون بعدا شي شويه على الاقل بعدا كتخفي عليه واحد شويه. نتمنى انكم تستفدوا معايا في هذا الفيديو، وكما تنقول لكم ديما قبل ما تستعملوا اي دواء لا ليكم لا الوليدات ديالكم، ضروري من استشاره طبيه باش كتفاداو مجموعه من المشاكل الصحيه. اللي مازال ما اشترك في القناه اشترك، لايك وتعليق. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.